اهلا استاذ حيدر، شلونك حبيبي؟ اصواتنا وصلت ومنتصرين ان شاء الله، وساعات قليله تفصلنا عن ساعات النصر. ولك يا نصر يا ساعات يا ربك، انت ايش تحكي صديق كذي؟ وين انت؟ ها استاذ حيدر موجود انا؟ انا اتصل عليك من البارحة لليوم، خرب لا تخليني هسه اقوم اكفر دفن، من البارحة لليوم اتصل عليك ما تجاوبني. استاذ حيدر ملتهي اروج للحملة الانتخابية مال حضرتك. ولك شو تروج؟ انت وين بيا مكان؟ انت بس فهمني شو تروج؟ ولك خسرانين وانت تقول لي ساعات قليله تفصلنا على الانتصار، يا انتصار. استاذ حيدر مدرسه الاندلس مالتنا تابعتنا كلها منتخبه. ولك ايش كلها منتخبه؟ وين مدرسه الاندلس هاي؟ وين؟ ما تقول لي وين؟ ادري انا ولا صوت بالاندلس، ادري هي المدرسة بقروب مقاطعون، المدرسة بالحنانه هم قل لي. استاذ حيدر تمالك نفسك، رحمه على والديك. تمالك نفسك، اخذت لك 13 مليون، 13 مليون وين وديتي؟ وداعتك كلها وزعتها بالتساوي، وداعت عيونك. ولك نصيبي بالخمسة ما مطي لك الواحد، وافتريت بالمنطقة ولك جربتني، ولك الله يهجك. وين انت هسه؟ بس فهمني وين انت؟ انا رحت الاربيل اليوم، اخذت الوالدة اسوي لها عملية. يا والده يا اربيل، ولك يا والده يا اربيل من الله يهجك. ولك اربيل ساعة الاقي لك الجماعة بالحي الصناعي تصلح بسيارتك، مشتري سيارة جديدة. استاذ حيدر لا، هاي سيارة الوالد القديمة وداعتك مو من فلوسك. يا والد من طرقاع لفتك. الو استاذ حيدر تسمعني؟ الو، ان الضعيف الشبكة ضعيفة. عمود جلبتني ولك بالاندلس ولا صوت. وداعتك هذا صبع مدغمس، انا انتخبتك استاذ حيدر انا شخصيا. ولك لاقيك حميد يقول كل شيء ماكو، يقول لا صبع مدغمس ولا مط الواحد ربع دينار، الله يهلكك كون جلبتني. الو الو، لو صاير بالشبكه. الو استاذ حيدر، الو.